Alors, bonjour mes élèves. Donc, on commence la deuxième partie de correction des devoirs libres. Alors, bien sûr, normalement, on a بزاف ديال les modifications في l'énoncé اللي عطيتكم نيت في الدوفوار. نورمالمون راه عندنا هنايا واحد 3 بيان سور غتكون عندنا هنا واحد 3 باش نديرو ليها كوريكسيون. بالنسبة لl'exercice 3 دونك فيه جوج ديال لي بارتي. Alors, première partie, c'est بزاف تلامذ تلقاو مشكل في هذا ليكزارسيس لان خصوصا في الفونكسيون ريسيبروك هذه شي حاجه اللي هي جديده وبيان سور اول مره كنعطيها لكم نورمالمون ابروبو ديال ديال الفونكسيون ريسيبروك بعض المرات كنلقاو دو فونكسيون لان حنا نشوفوا في الكوريكسيون شنو الحاجه اللي خاص الواحد يرد منها الباب. داكور. Alors, مزيان هادشي. Alors, on passe correction de l'exercice. Donc, partie 2 donc l'exercice 3. Alors, g de x, c'est 3x à la puissance 3, moins 4x au carré, plus 4x, moins 1. Donc, g est dérivable sur r comme fonction, شنو كتسمى polynôme. Donc, quel que soit x appartient à r, g' de x, il y a 9x au carré moins 8x plus 4. Donc, il a مشينا درنا discrimino, غتجينا 64. D'accord, حيت b au carré moins 4 fois 9. Bien sûr, هذه اللي حسبناها غيجينا négatif. Donc, يعني le signe ديال g' de x il dépend de a. يعني g' de x elle est strictement positif. D'où g est strictement croissante sur l'intervalle R. Ça fait donc, est-ce que demander de dresser table de variation? Bien sûr. Donc, il a qu'à demander une table de variation. Donc, on va dire une table de variation. Qui m'a fait la question. Donc, table de variation, elle compte pas de la forme. Alors, x, g' de x, g de x, moins l'infini plus l'infini, donc positif. Donc, fonction, elle est strictement croissante. Alors, moins l'infini et plus l'infini. Très bien. Alors, partie 2. Alors, B montre que l'équation admet une solution dans l'intervalle 0,1. Alors, أول حاجة غادي نستعملو TVI وبارفوا نقدروا نستعملو حتى البيجيكتيفيتي. alors بيجيكتيفيتي فوقاش كنستعملوها الا كان الانترفال بيان سور فيه بلس لانفيني موا لانفيني تيكون انترفال نون ديتيرميني بحال هذا الانترفال دونك ديتيرميني. دونك اول حاجه غنقولوا جي اي كونتينيو sur l'intervalle 0,1 وكيتسد comme fonction polynôme. D'accord. Donc la condition الثانية بالنسبة للمونوطين أصلا الجي est strictement croissant sur l'intervalle 0,1. Et la condition الثانية donc اللي حسبنا ليماج ديال 0 أصلا شحال عطينا ليماج ديال 0 donc 0 0 0 0 donc كتعطينا moins 1 و ليماج ديال 1 donc ليماج ديال 1 غتعطينا donc 3 moins 4 plus 4 moins 1 donc كتعطينا 2. donc ليماج وحده سالبه وحده موجبه donc g ديال 0 fois g ديال 1 elle est négative. donc d'après théorème valeur intermédiaire, donc il existe unique alpha appartient à la 0,1 tel que g de alpha égale à 0. Très bien. Donc c'est là la partie 1. Alors la partie 2, donc le genre des exercices bien sûr الاستاذ يعطيك
التمارين اللي عطاك، يعني تعرف كيفاش تجيري راسك معاهم، وبيان سور تعرف كيفاش تخدم الامور كما كانت. يعني ما كاينش مشكل لا في الطريقه ديال الاستعمال ديال التمرين ولا في طريقه الخدمه ديال التمارين. اذا هاد التمارين هادوك خص الواحد يولف عليهم. داكوغ، تري بيان. سي بيان. الوغ ليكزارسيس الثاني، دونك عندنا هاد البارتي هادي نهزوها باش نخدمو بها. بيان سور كتبان لينا من الفون، هي فونكسيون الي كرواسونس كوب لاكس دي زابسيس في واحد لو بوين من 0 حتى ل 1. هذيك اللي كنستعملوها بيان سور تنسميوها الفا. تري بيان، هذه لا بارتي 2. الوغ لا بارتي 2 دونك شنو عندنا فيها؟ اول حاجه غنبينو هاد الفونكسيون الي كونتينيو سور ار. كيفاش كنبينو هاد الفونكسيون الي كونتينيو سور ار؟ الوغ غناخد دو فونكسيون، وحده او هادي غنسميها 3x au carré moins 1، والثانيه غنسميها في. هادي دو فونكسيون polynôme continu sur R. لا كونديسيون الثاني شنو هو ان فونكسيون اللي تحت ما خصهاش تكون تتانيلا. بيان سور ما كتانيلا. دو اف شنو هي او على في اي كونتينيو sur R. Très bien. Alors la condition الثاني، الوغ بالنسبه لا مشينا حسبنا اف ديال الفا غنلقى واحد المشكل. الوغ شنو هو اف ديال الفا؟ غادي نعوضو اكس بالفا تعطينا 3 الفا او كاري أس 3 موان 1 غادي راه أس 3 ديفيزي سور 4 الفا او كاري بلس 1. اذا كنلاحظوا ماشي هي الريزولتا اللي لقينا، مي ما نساوش ان اون الا كان الفا بيان سور في الانترفال 0 1 جي ديال الفا كتساوي 0. جي ديال الفا كتساوي 0 يعني ديجا الفا شنو هي الجي ديال الفا؟ دونك نمشي نحسب نصور هاد الفا هادي باش نخدم بها كما هي. الوغ ديجا عندنا هادي نحطوها هنايا. دونك باش تبقى لي هي 3 الفا أس 3 موان الفا او كاري دونك ديزولي خرج لي هادشي هذا. الوغ بلوس 3 الفا موان 1 ايكال. اذا كتلاحظوا هاد ليكواسيون هادي تقدر تعوض بها بزاف ديال الحوايج. مثلا الا لاحظتوا هذا وهذا راه هو هذا، انت شوفوا معايا. اذا هنا نقدر ندير 3 الفا أس 3 موان 1 وندير داكشي الاخر 4 الفا او كاري موان. هادي هي الا عملتي ب 4 الفا غتبقى الفا موان 1. دونك كنجي هنا ونعوض بها 4 الفا على الفا موان 1. تري بيان. هادي ديجا حتى هي الا لاحظتي مزيان راه اصلا هذا وهذا الا حولتهم لهيه، يعني الا حولتهم من الجهه الاخرى غيبقى عطاونا 3 الفا أس 3 بلس 4 الفا. مزيان. اذا غنشدو هذه حتى هي ونعوضوها هنايا. دونك شنو غتعطينا 3 الفا أس 3 بلس 4 الفا. الو ايكيفالون اف ديال الفا غتعطينا 4 الفا الفا موان 1 وهذه كنعمل بالفا عطينا 3 الفا او كاري بلس 4. دونك نختصر هذيك بلس 4. دونك هي النتيجه اللي كنقلب عليها. مزيان. الوغ اذا كما كتشوفوا هاد ليكزارسيس دونك السكري ديالو هو نستعملو جي دو اكس باش يمكننا نسامبليفيو هادوك لي نيكاليتي اللي عندنا. استعملت هادي وهادي من هنا.
هذه مرة خليت هذه وهذه وديت هذوك الأخرين، والمرة الثانية هادو ديتهم لهيه عوضتهم بشحال كيساويو، ومن بعد غير اختزال. تري بيان. الوغ اون باس دابا ليكزارسيس 4. دونك ليكزارسيس 4 فيه واحد فونكسيون، فونكسيون اللي هي ايغاسيونيل. اصلا هاد الفونكسيون هادي راه عطاك الدومين، يعني انت ما عندكش شي مشكل بالنسبه للدومين. اصلا الدومين ديالها راه هو موان 3 بلس لانفيني. الوغ لا كيسيون 1 كالكولي ليميت 1 بلس لانفيني. الوغ كيفاش كنحسبوا ليميت ديال فونكسيون ايغاسيونيل؟ دونك ليميت ديال هاد الفونكسيون هي بلس لانفيني، كار كيفاش كنحسبوا الفونكسيون ديال غاسين ولا غاسين انيام كاع واخا نعطيك في الامتحان حتى هنا 3 سي لا ميم شوز، هو الليميت ديال الفونكسيون اللي لداخل. والفونكسيون اللي لداخل الليميت ديالها هو البويسونس بلي او دوغري اللي هي بلس لانفيني. تري بيان. كيسيون 2 مونطري كو هاد لينيغاليتي، بيان سور هاد لينيغاليتي سي شنو الهدف منها؟ بالعكس باش نحدو الفونكسيون ريسيبروك. حضي راسك حتى في الامتحان غادي نعطيها لك. دائما كنحاولوا اننا نلقاو واحد الفورم سامبليفي باش يمكننا. اذا هادي باش توصل لهادي ديما كتوصل من ليكريتور جديده. هادي سي اون ايدونتيتي روماركابل اللي هي اكس اس 3 اكس او كاري فوا 1 بلس 3 اكس فوا 1 بلس زائد 8. دونك الى حسبتي هادشي هي اكس اس 3 اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 9. اذا حنا دائما خصنا ننطلقوا من الريزولتا ديال اللي عطاونا. montrer que f est strictement croissant à monotonie بجوج. داير عندنا جوج ديال لي كيسيون هنايا لا مونوتوني. تري بيان. الو 3 montrer que f. الوغ لا مونوتوني ديال هاد الفونكسيون اصلا فونكسيون اي ديريفابل. علاش؟ كيفاش كنبينو فونكسيون؟ دونك f اي ديريفابل sur l'intervalle moins 3 plus l'infini. دونك هادي تنمونطريوها في الدرس المجيد. دونك كيفاش كنبينو فونكسيون ديريفابل سور راسين دو اف؟ الوغ دو كونديسيون. الا كانت اف ديريفابل و لا كونديسيون الثانيه هي ان كيلكو سوا اكس ابارتيان اي خاص تكون اف ستريكتومون بوزيتيف. اذا عقلوا عليها هادي الا بغينا نبينو راسين دو اف ديريفابل. مي الا بغينا نبينو كونتينيو غير او ايغال هي غنديروها في لا كيسيون الثانيه. واخا حنا دابا غير قلنا ان ديريفابل ميم ابخي غادي نحاولوا نبينوها. دونك كيفاش كنبينو الديريفابيلتي ديال الفونكسيون؟ دونك هذيك اللي لتحت كنكتبوها. دونك هي 3 اكس او كاري بلس 3 اكس بلس 9 واللي لداخل غادي نديرو الفوق ديريفي ديالها. تري بيان. دونك كيلكو سوا اكس ابارتيان ا دي اف. اذا بالنسبه للفونكسيون ديالنا دونك حنا سي ميو ان كنا درنا الديريفابيلتي باش نشوفوا ديك لو بوين موان 3 يقدر يكون عندنا مشكل فيها في الديريفابيلتي. الوغ 3 اكس او كاري بلس 6 اكس بلس 3. دونك الا لاحظتي مزيان اولدي هادي معايا هادي راه سي اون ايدونتيتي روماركابل غير خاصها تفاكتوريزا. صافي. دونك خاصها تفاكتوريزا غتعطينا 2x plus 1. Donc f' de x 3 x plus 1 le tout au carré على x أس 3 3x au carré plus 3x plus 9. Donc هادي لو سين ديالها إلي بوزيتيف يعني راه دونك نديرو بوزيتيف هنايا ستريكتومون بوزيتيف. دونك f est strictement croissant sur df. Alors question الثانية اللي هي question 4 قال لك montrer que f est continu. Alors on a نسميوها u 3
دونك هي x à la puissance 3 plus 3x au carré plus 3x plus 9. هذه fonction polynôme continue sur R. La condition الثانية quel que soit x appartient à moins 3 plus l'infini. alors x à la puissance 3 هنا كيجي الدور ديال اش ديال هذيك لا فورم اللي بينا قبيله. هاد لا فورم هادي اللي شتيها معايا مزيان اللي بينا قبيله، هادي راه كتبان انها بوزيتيف. علاش؟ حيت اكس كبر من ناقص 3 صافي. دونك الوغ اكس على بويسونس 1. دونك عندنا هنايا هاد ليدونتيتي روماركابل. اصلا هنا لا زدتي واحد غتكبر من موان 2، من بعد غادي نرفعو او كاري، نرفعو اس 3 ديزولي غتعطينا مواويش، ومن بعد الى زدنا 8. اذا شوفوا معايا هنايا اش كيبان لكم ان ديك فونكسيون اللي لداخل اللي سميتها او، اذا كل كو سوا اكس appartient à df e de x elle est positive d'où f اللي هي racine ديال u et continue sur df. دونك 5 الوغ هاد لي كيسيون الاخرين هما اللي غلطوا فيهم الدراري، شفت انا في الكوريكسيون هما اللي غلطوا فيهم، بس لا كيسيون الاخرين. دونك لا كيسيون الاخراني هما اللي غلطوا فيهم التلاميذ اعزاء. ولكن مزيان من الاخطاء نتعلموا المره الجايه. حداو راسكم ان الفونكسيون ريسيبروك تقدر تكون عندنا فيها جوج ديال الانواع. الو بالنسبه لا كيسيون 5 هذا الكيسيون مفضل للتلاميذ لان اصلا اف اي كونتينيو سور اي. شنو هي اي؟ قلنا موان 3 بلس لانفيني اي strictement croissante d'où f admet f moins 1 défini sur g اللي هي f ديال موان 3 بلس لانفيني. اصلا الفونكسيون كروا دونك حسبنا لي ماجي موان 3 بهادي حسن. الوغ موان 3 هي 0 غتعطينا 0 بلس لانفيني. دونك هذا هو الانترفال اللي غتكون معرفه فيه جي. الوغ بي اذا حنايا كما اتفقنا اننا ما كان انفيرسيوش الفاريابل باش ما ندوخوش. الوغ اكس فين كاين في اي. الوغ اف دو اكس كتحول اكس لايكغيك ايكيفالون صار الاخر نبدلوها ولي ايك ابارتيان جي. دونك اف موان 1 ديال ايكغيك كتعطينا اكس. يعني الا بغينا نلقاو اف موان 1 خصنا نقلبوا على اكس اون فونكسيون ديال ايكغيك. الو اف دو اكس ايغال ايكغيك ايكيفالون. سي ميو دوتيليزي عاوتاني لا فورم اللي هي سامبليفي. شتي ديما هاد لا فورم سامبليفي هي اللي غتخدم بها حتى نهار الامتحان ان شاء الله. اذا هاد لا فورم سامبليفي علاش؟ حيت هي مكتوبه فونكسيون اون فونكسيون ديال اكس مره واحده. وهادشي راه غيفهموا التلاميذ اللي داروا سيونس مات اللي كانوا دايرين سيونس مات العام اللي فات، غيفهموا على ان نورمالمون ملي تكون اكس مكتوب بدلاله اف مره واحده بحال دابا هنا تصدقي دغيا تنقلبوا عليه دغيا كنلقاو تري بيان. اذا هنايا غادي نديو ويت للجهه الاخرى. وهنا فين غيبان اول حاجه درنا اصلا او كاري. هنا او كاري اذا حيدنا الغاسين ومن بعد غنديو 8 لهيه تري بيان. الوغ المشكل هنا فين غيجي دابا؟ انا من هنا الا جيتي دير لو سين ديال موويت لو سين ديالها اصلا فين معرفه هي بعدا اصلا في 0 بلس لانفيني في كتانولا هذه في 2 غاسين دو 2. اذا هنا كتكون بوزيتيف وهنا نيجاتيف. يعني دابا هذه غيكون عندنا جوج ديال لي زيكريتور. اذا ليكريتور الاولى اللي اغلبيه الناس داروها هي الا كان اي كبر من 2 غاسين دو 2 هذيك بيان سور راه ساهله. اكس بلس 1 هي الغاسين كاري غاسين كوبيك ديزولي لان هنا عندنا اس 3 او كاري موان 8. ولكن الا كان ايغريك محصور ما بين 0 و 2 غاسين دو 2 يعني الا كان في هاد البلاصه هذا غيكون نيجاتيف. ودونك الا كان نيجاتيف اذا كيفاش خصنا نديرو الناقص هنا وهذا خصنا نقلبوه ضروري بحال عمت بناقص. اذا انت ملي كيبان لك هذا راه اصلا راه نيجاتيف.
لان اصلا كتشوف معايا هنا، شوف معايا هنا، اصلا هذا راه نيجاتيف، يعني راه ما درت ليه هكا باش ولا بوزيتيف. تقول لي هاد الناقص علاش دايرين؟ هاد الناقص دايرين حنا ما يمكنش نجيو نيشان نقولوا لي انت ولي نيجاتيف، اذا راه ديك عملت بالناقص باش يمكن لي انني رديتو بوزيتيف، يعني راه درت ليه الناقص باش ولا هو، اما هو كون كتبتو خلي هكا بهاد ليكريتور هادي ولا بوزيتيف، هاد ليكريتور ديالو وزد ليه الناقص الا عملتو باش ردو بوزيتيف. اذا كما كتشوفوا معايا دابا ما يكونش عندنا اصلا بروبليم. دونك هنايا غتعطينا اكس هي موان زان بلوس راسين كوبيك ديال إكغاك أو كاري موان 8، و إكس موان زان راسين كوبيك ديال 8 موان. بيان سور هنايا إلا كان إكغاك كبر من دو راسين دو دو، و إلا كان إكغاك محصور ما بين دو زيرو راسين دو دو. وي سي بيان. الوغ دابا شحال عندنا من اف موان زادو؟ إلا كانت إكس في الانترفال زيرو دو راسين دو دو، دونك اف موان زان دو إكس هي هادي 8 موان إكس أو كاري. و إلا كان إكس في الانترفال دو راسين دو دو بلوس لانفيني، الوغ اف موان زان دو إكس هي شحال الدراري؟ هي هاديك الفوقانية، هي اللي لقاو تلامد بزاف. وبيان سور هذه صحيحه غير في دو غاسين دو دو. اذا هنايا شنو الخلاصه ديال هادشي؟ هو ان دائما خاصك تجوستيفي ان هادشي خص يكون بوزيتيف. ممكن عزيزي التلميذ انك تمشي تفيريفي بلي زيماج، حتى انا راه فيريفيت باش عرفت ان هادشي الي كوريكت. وهنا شحال لقيت فونكسيون ريسيبروك شوف. وهذا هو السؤال اللي كان صعيب في الامتحان ديالنا دوفوار ليبر. وبيان سور راه الامور الاخرى كانت مزيانه. اذا غنصيفط لكم كوريكسيون بارتي 2 في الجروب ديالنا ديال الواتساب. المهم الا كانوا شي كيسيون ممكن تصيفطوهم لنا في الواتساب. شكرا لكم على التتبع والى اللقاء في تصحيح اخر.